في الحقيقة هاد الدورة فات المقاييس والأرقام اللي كنا كننتظروا. أولا بالنسبة للأعداد ديال المشاركين اللي صبحت وصلت 14000، والمشاركين اللي جاوا من الخارج كذلك كان عددهم كبير، وكذلك حتى من ناحية النتائج، نتائج جميلة مهمة جدا. حطمنا الرقم القياسي ديال نصف الماراثون ذكور، ساعة و00 دقيقة و22 ثانية. وكذلك بالنسبة للماراثون ذكور كانت نتيجة جيدة بالنسبة للمغاربة لأول مرة في الماراثون ديال مراكش، على 4 الأوائل فيهم 3 مغاربة، وهذا شيء مهم جدا. إذن نعتبرها دورة ناجحة، وكتبين بأنه الماراثون ديال مراكش خدا الطريق ديالو، وصباح بدون منازع أحد أجمل الماراثونات على الصعيد العالمي. وداكشي بفضل التنظيم المحكم والمشاركين الجيدين والمجموعة اللي هي مجموعة مهمة جدا اللي يمكن تعتبر دابا مهنية كبيرة وكفاءات كبيرة. وشكرا. السلام عليكم. اول مرة انني نحضر شي ماراثون بحال هكا، لا حنا للجمعية ديال هواة المشي وجمعية الاتفاق، كان الحضور ديالنا هنا قوي وفرحنا بزاف حيت شفنا ماراثون بحال هكا و semi-marathon اللي الناس تبارك الله واكبناهم من الاول، و vraiment انايا كنفتخر بالحضور ديالي هنايا وشكرا لكم بزاف. هادشي وانا نقدر نقول لكم. بالنسبة للماراثون، لا، بالنسبة هو كيتعد بلاتي، هو كيتعد ماراثون عالمي افريقي عربي، بدون منازع، من ناحية خاصة من ناحية المشاركة اللي كاينه مكتبه راه 14000 اللي شاركت. هو تبارك الله، لا تبارك الله، لا بالنسبة بعدا التنظيم كانت واحد الحاجة اللي واو، لانه حنايا افتخرنا، حنا كمغاربه كنفتخروا بماراثون يكون عندنا هنايا في المغرب. والحاجة اللي غادي نقول بالنسبة للناس المشاركين تبارك الله عليهم واكبوا، ما كاينش شي واحد اللي يحبس في النص ديال الطريق، كلشي كمل. اللي دابا كنشوفوا باقي الناس تيدخلوا ما شاء الله عليهم وتبارك الله، وكاينين الناس اللي كأنثى كيفاش جاتك المشاركة النسبية؟ جاتني قوية وفرحنا كنتسناو السيدات باش انهم يدخلوا، الفرحة ديالنا كانت كبيرة بزاف. هذه هي الحاجة اللي غادي نقدر نقول لك. اخر كلمة اللي اللي شكرا لكم بزاف. توجهها للشباب وخصوصا فئة الاناث. فوالا، نتمناو انهم يبقاو ديما في الرياضة، لان الرياضة شي حاجة مهمة بالنسبة لينا. المراة. المراة بالضبط، لان الرياضة مهمة كما قلت لك. هذه هي الحاجة اللي نقدر نقول، والله يوفقهم وخليهم ديما في ال carrière بحال هكا، ما توقفوش لان المراة قوية. هذا اللي كاين. هذا اللي كاين. ربي يخليك. السلام عليكم، معكم سكو عبد الحي، عداء دولي. تعذر عليا اليوم باش نشارك معاهم مع الاصدقاء نتاعي. عندي واحد الالتهاب في الساق ديالي اليسرى، تعذر عليا باش نشارك في هذا الماراثون الجميل، ماراثون مراكش، المدينة الحمراء. عرس الرياضي كان ناجح بامتياز. كنشكروه السي الكنيدري اللي تبارك الله في النسخة 33 هذه كيصبر على الصبر ديالو الجميل. كنشكروه وكنشكروا السلطات المحلية على راسهم السيد الوالي، السيد العامل، الوقاية المدنية، الامن الوطني، جميع السلطات المحلية بدون استثناء كنشكروهم على هذا المجهود اللي كيقوموا به. وكنشكروا كذلك الصحافة، لان لولا ما كانت الصحافة ما غاديش يكون اي حدث رياضي ما غيبانش. كنشكروا الصحافة كل بجميع الانواع ديالها، منها المرئية المسموعة، كنشكروهم. كنشكروا كذلك الناس اللي حضروا، الناس اللي جاوا من الاجانب اللي جاوا تعبوا عناء السفر وتكلفوا من جيبهم باش يجيو يحضروا في هذا الماراثون الدولي الكبير، كنشكروهم كذلك. وكنشكروا البطل الاولمبي سي البقالي اللي حضر معنا اليوم، هو سي كريم التلمساني. كذلك كنشكروا البطل الكبير معنا هو سي خالد السكاح، هو بجنبي، كنشكروه كذلك. وكنشكروا البطل الدولي كذلك بالماراثون سي عبد الرحيم بورمضان اللي كان حاضر معنا اليوم. البطل الكبير نتاعنا عاوتاني السي ميمون المحجر كنشكروه كذلك، اللي جاو من الديار الفرنسية باش يحضروا هذا العرس الرياضي. فمراكش كيضربوا بها المثال، ماراثون ممتاز. كنتمناو ان شاء الله السنوات القادمة يكون عدد اكثر، لما لا نوصلوا واحد 30 40 الف مشارك بحال الماراثونات الكبيرة مثلا بوسطن، نيويورك، باريس، شيكاغو. كنتمناو نوصلوا لهذا العدد 30 40 الف مشارك. لما لا ويكونوا عندنا جميع الماراثونات في المغرب يعني فوق العدد نتاعهم 10000 مشارك، على الاقل يكون 10000 مشارك. فكنحيي الناس اللي جاوا شاركوا وتعبوا عناء السفر رغم ان الظروف ما كتساعدش بعض الناس باش يديبلاصاو، يعني فهم مشكورين كذلك، ومشكورين جميع السلطات المحلية. فشكرا لكم، شكرا للصحافة اللي كان حاضره معنا اليوم، كنشكركم شكر جزيل، وبالتوفيق للسنة المقبلة ان شاء الله. كنتمنى تكون سنة احسن من هذه، ولما لا يكون رقم قياسي وطني جديد. انا سميتي فاطمة. كيف جاك الماراثون اللي شاركتي فيه؟ الماراثون مزيان، وكنشارك شحال من ماراثون دابا، شي المهم بزاف الماراثونات عجبوني وداز زوين، داز ماراثون مزيان الحمد لله، دوزنا داكشي بخير وعلى خير. شكرا، بالتوفيق. امين. السلام عليكم، العداء سفيان بوقنطار، منتمي للمنتخب الوطني المغربي. الحمد لله اليوم قدرنا نحصل على الرتبة الثالثة، والسباق كان في المستوى، كانوا عدائين اقوياء، ورغم ذلك الحمد لله بفضل التجربة اللي عندي، وخا هذا اول ماراثون قدرت نسير الايقاع ديالو، والحمد لله كانت نتيجة ايجابية بالنسبة لي. وكنشكر المنظمين، وكنشكر ساكنة مدينة مراكش، وكنشكر اللجنة اللي وقفت على ال parcours وعلى المدار اللي كان في المستوى، والحمد لله كنتمنى حظ موفق لجميع العدائين.